السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب منتج جديد من شركة الدي جي اي، وهي الميفيك برو فلاي مور كومبو، واصدارها البلاتينوم اديشن. فخلينا نعملها انبوكسينج، شوف شو ميزاتها ويلا نبلش. اوكي، خلينا نبلش فتح الميفيك برو البلاتينوم اديشن. بسم الله. طبعا الميفيك برو البلاتينوم اديشن واحدة من اروع الطيارات بعالم الار سي. فخلينا نفتح البوكس ونشوف شو في جوا هذا البوكس. اوكي، هاي الشنطة لونها كتير حلو. المخمل تبعها بجنن، هي عبارة عن جلد محفور عليها اسم الشركة الدي جي اي، محفور عليها اسم الشركة الدي جي اي. خلينا نكمل شو في جوا البوكس. واو، هي طيارة الدي جي اي، واحدة من اروع الطيارات بعالم الار سي. يعني صراحة شركة الدي جي اي ابدعت بهالطيارة من كل النواحي، من ناحية الديزاين، من ناحية اللون، من كل النواحي، حتى من ناحية الكاميرا. تصميم الكاميرا رائع جدا، دقتها كتير عالية. هاي الكاميرا الصغيرة اللي انتو شايفينها بتصور بدقة ال 4K 30 بيكسلز. الحلو بهالطيارة انه بتقدر تنطوى، يعني شوفوا انه شلون مطوية بهالطريقة. طبعا شلون بتفتحها، هون تفتح اجنحة الجانبية، بعدين شوفوا الاجنحة اللي ورا شلون بتفتح خلفية. يعني الصراحة تصميمها كتير متعوب عليه. طبعا ادائها لسه ما جربته، بس شفت الفيديو تبعها، ادائها ببين عليها خرافي جدا، وانا ما كنت متوقع انه حتكون بهالشكل وبهالحجم. يعني اللي شفته بالفيديو حجمها بالطبيعة ووزنها كتير رائع، كلاسيك وكتير حلو. خلينا نشوف شو في، نكمل شو في جوا البوكس. اوكي، هلا بالميفيك برو فلاي مور كومبو اديشن بس تجي 3 بطاريات، اما بالاديشن العادي تيجي بطارية واحدة فقط. I think هيك خلصنا البوكس. خلصنا البوكس. خلينا هلا نشوف شو في جوا الشنطة. هلا جينا للشنطة، خلينا نبلش من قدام. هلا هون ما في شي، خلينا نبلش من المقدمة. اوكي، هي المراوح تبع، شوف شلون صافينه. طبعا فيها بتجي معها 8 مراوح. حتى تصميم المراوح كتير خرافي، يعني الشركة تعبانة حتى على المراوح. طبعا الشركة كتير محترمة لدرجة انه صافينه مصف بكرتونة. يعني الصراحة ثانك يو دي جي اي على هذا الشيء. خلينا نكمل شوف في جوا الشنطة كمان. اوكي، طبعا الكتالوج، وهي حمالة الشنطة. طبعا هي حمالة الشنطة، كابل الكهرباء والادابتر تبعها. هاي ادابتر الكهرباء والكابل تبعها. اوكي، وهذا الشاحن للسيارة، يعني لو فدت معك البطاريات وانت برا فيك تشحنها برا، يعني حتضلك طيرها طول اليوم عادي. اوكي، وهون هذا كابل اليو اس بي، وهذا الريموت تبعها. الريموت، حتى الريموت ديزاينه رهيب ولونه رائع وحجمه كتير صغير. يعني بالنسبة لريموتات باقي الطيارات اللي هم الطيارات الار سي، الريموت تبعها كتير صغير. هذا الحلو فيها، يعني الطيارة والريموت بيقدروا ينطووا، ففيك تحطهم بالشنطة وتسافر فيهم وين ما بدك. طبعا في بلدان بتمنع هي الطيارة وفي بلدان بتسمح اكيد. فشوفوا شلون بيفتح الريموت، بصير بهذا الحجم. طبعا هون كمان الانتينات تفتح بهالطريقة، بصير هذا موديل الريموت. لما تطويه هيك بصير موديله هذا الحجم.
ريموت كتير صغير، ديزاينه رائع، لونه رائع. هلا هي عبارة عن حاملة بطاريات. هلا بالكومبو اديشن طبعا، بس بالكومبو بيجي معها هاي القاعدة. هاي القاعدة مشان تحمل 4 بطاريات، مو بس وحدة. بالاصدار العادي بحطوا وحدة، بتيجي قاعدة وحدة بس، اما هي بتيجي معها 4 حاملة بطاريات. فهذا الحلو بالكومبو اديشن. فشلو هيك بتيجي، بتركب طبعا هيك ال4 بطاريات، وهيك بصير موديلها. طبعا البطارية الثالثة بتيجي على الطيارة، مركبة بالطيارة. يعني شو في تمام. حتى حاطين القاعدة، هي القاعدة اللي كنت عم بحكي لكم عنها، تيجي لبطارية واحدة فقط. حتى يعني بالكومبو حاطين لك القاعدة واحدة والأربع بطاريات، والقاعدة تبع 4 بطاريات عفوا. فالقاعدة الوحدة هي بالإصدار العادي بتيجي بهذا الحجم، تحمل هيك البطارية وتحطها بتوصلها باليو اس بي بالشحن الكهربائي. أما بالكومبو فبتقدر تحط 4 بطاريات تشحنهم مع بعض. هذا الحلو بالكومبو اديشن. بالإضافة لكل هذا في إلها وصلات يو اس بي. هدول وصلات يو اس بي بتوصلوا بالريموت. فإلها وصلتين للسامسونج، منها يو اس بي 3 ومنها اليو اس بي العادي، وفي إلها وصلة الايفون اللي هي بتكون مركبة اصلا على الريموت، اللي هي هون بتكون هاي وصلة الايفون. طبعا وصلتين اللي قلتلكم عنهم عن السامسونج. وعلى هيك بنكون خلصنا الانبوكسينج لكاميرا الميفيك برو. هلا خلينا نحكي عن ميزات هاي الطيارة الرائعة. يلا هلا خلينا نحكي عن ميزات الميفيك برو بلاتينوم اديشن. هاي الطيارة بتقدر تطير لمدة 30 دقيقة، اما بالنسبة للرينج تبعها هو عبارة عن 7 كيلومتر. بالاضافة لهيك بتتميز هاي الطيارة إلها نويز ريدكشن، يعني بتقلل حدة الصوت. لما بتطير ما بتسمع الصوت المزعج بالنسبة لباقي الطيارات اللي قبلها ما كان فيهم هاي الميزة. اما بالنسبة للكاميرا تبعها بتقدر تصور فيديو بدقة ال 4K، والفوتو ريزوليوشن بتاخد 12 ميجا بكسل. الحلو بهالكاميرا الجمبل تبعها في له 3 اكسس، بالاضافة لهيك فيها ميزة حلوة اللي هي التراك، يعني بتقدر تاخد صورة عنك بعدين بصير تلحق. فهي الميزة اكتر شي بيستخدموها بتصوير الافلام ولقطات معينة. بس مشكلة هاي الميزة انه ما بتشتغل بالليل، يعني التراك تبعها بيكون ضعيف بالليل، لانه هي الطيارة بدها ضوء عشان تلحق الاوبجكت تبعها. تحتوي طيارة الميفيك برو على 4 سنسورات، سنسورين قدام وسنسورين تحت. فائدة هدول السنسورات هو بيمنعوا الطيارة انه تنطرق بالحيط او باي اوبجكت، وهذا مفيد للمبتدئين بحيث انه ما تنكسر معك بسرعة. بالنسبة لارتفاع هي الطيارة هو عبارة عن 500 متر، وارتفاع برج خليفة هو عبارة عن 830 متر. هلا بالنسبة لسعر هي الطيارة، حقها بالموقع الرسمي اللي هو شركة الدي جي اي النورمال اديشن حقه $1100، اما بالنسبة للكومبو اديشن حقه $1400. بتمنى انه يكون عجبكم الفيديو وعرفتوا اكثر عن طيارة الميفيك برو البلاتينوم اديشن. كان معكم غيث، السلام عليكم.